عندي 4 احفاد، بنتي الكبيرة 21 سنة. وتدورين على زواجات، بيبي عندك احفاد. هسه انت تشلبت بالزواجات، قابل راح اخذ ابوك؟ انا ابويا متوفى الله يرحمه. الله يرحمه. لا انت ليش تضوجين؟ عزيزي هي هاي الدنيا، هاي الدنيا، هاي الدنيا، يا اول احسن المرة تمشي بالحرام لو تتزوج امام الله. هسه الانسان المرة مرات توصل الى مرحلة توقف تقول لك عندي جهال، عندي احفاد بعد. انت عندك احفاد واحتمال احفادك هم راح يتزوجون، انت بعدك تدورين زواجه. ايش مدري ليش تريد زواج؟ ما انت تزوجت اثنين والثالث وهسه مقبل على الرابع. شو اسوي؟ احب اخلف جهالي. لو يصير كل شهر اخلف. ما اقتنعت بهاي الحياة؟ هاي الله كاتب لي هيك، انا ما اعرف بعد الله ايش كاتب لي بالايام الجاية. بس اكو مثل يقول طالما بالحلال وش احكي وخلي احكي. قول لنفسك انت. انا دا اسالك اسئلة العالم. اي هاي اسئلة متابعيك ما جايبها من جيبي. انت نشرتي وقلت راح اكون ضيفه. كل بيت بي.